السلام عليكم. اليوم قاعد ذب ثلج قوي. اليوم راح نشوفكم اجواء راس السنة، يعني شلون راح يحتفلون براس السنة. بس قبلها عندي شغلة بالجامعة وبعدين بس باع الثلج. طبعا هذا وجهي هيك هسه، تشوفون الثلج شلون عندي. هيك الاجواء هسه. رجعنا وياكم، قلت لكم راح اروح للجامعة، وبعدين اكمل لكم واصور لكم مال نوفي جود السنة الجديدة، بس ما لحقنا. شوفوا صارت الدنيا ظلمة وباردة كلش. بس بنفس الفيديو هذا راح تشوفون مال باكر، يعني راح اكمل لكم يومين راح تشوفونه فيديو واحد. ذن النشرات. طبعا باردة كلش. السلام عليكم. هذا اليوم الثاني. البارحة صارت ظلمة وتأخر الوقت، فاليوم أكمل لكم الفيديو. هذا الاستعدادات مال center المدينة راس السنة، صور لكم اياها. هاي راح تعلق كلها إضاءة اللي تشوفونها قدامكم. هسه بالليل من يعلقونه راح اصورها مالتين لكم. هذا مركز شركة ابل رسمي، وهذا المركز. هذول كلهن الاقواس بالليل يعلقون هنا الوان. هسه باردة صراحة، فلذلك رجعنا بالاتجاه المعاكس. راح اشوفكم هذا المول شو مسوين على مود راس السنة، احتمال نروح على ذاك، ما ادري، خلينا نشوف هذا. هاي اعلى نقطة بالمول. باردة ثلج. بدي اكمل الفيديو بس سالفة 18 كتني البرد، يعني اكلها لابسين باردة باردة. قاعد اصور لكم ال center. هسه صارت ليل تقريبا، تظلم يعلقون هاي الاضاءة. قاعد نمشي هنا. طبعا درجة الحرارة سالب 18، كلش كلش باردة. شوفوا شلون اللمعة هناك، هذاك صقيع. بدوا يشغلون هذنة ما مشتغلات، بس هنا ذني مشتغلات. شوفكم يوم بس نصل. مطاعم والله مسوين ملاعب، يعني نشرات. هذا المطعم هاي هنا، لا المطاعم البقية نشرات. يوم 30 باكر 31 إذا قدرنا نصور احتفالات راس السنة راح انزله ويا هذا الفيديو، اذا ما قدرنا فالفيديو بس هاي الشغلات راح تصير، لان صراحة الجو بارد، فما اعرف راح اصورها لو لا، كلش باردة. والى هنا وفي امان الله. اذا صورنا راس السنة نزلوا وياه. هاي قبل لا اروح شغلوها، اصور لكم اياها بنهاية الفيديو. ان شاء الله بالاخير حتى الباص زينوه على مدرسة السنة. I have a GoPro. Yeah, I can come. شنو؟